افكار جديدة تهبل. OK، ناخذ هذيك باش دير تغربلي الفرينة تاعك، هاي لك الطريقه، تكسرش كاع راسك، قطرة ما تروح لك. زيدي، تحبي ديري زيت ما ديريش في المغرف، صنعي غير حفيره. وهاي ليك هنا باش تستحفظي على ال concombre تاعك يا الحبيبه، ديري papier aluminium معاه وقطعيه ويشد لك اطول مده معينة هكذا باش ما يفسدناش بالخف. برافو. زيد الفكرة الموالية، هنا راكي ديري زيت، قولوا لي علاش؟ باش كي ديري لها العسيله، العسيله يا مدام قطرة ما تبقى لك. voilà، هنايا عندك طوماطيش concentrée هنا باش تستعمليها وتحافظي عليها وتدي غير قيس قيس وما تفسدلكش وما ديرلكش les champignons من الفوق. هاي لك الطريقه، ديريها تتجمد ودي غير ال morceau اللي يساعدك بكل بساطه. les myrtilles madame، اغسليهم في la boîte تاعهم حنونه ودير لهم الماء، وبعد دير لهم هذاك ال sopalin، ديري هكذا اقلبيها وحطيها في الفريغو ويشد لك اطول مده يا madame. voilà، اقلبيها اختي ويشد لك اطول مده.